السلام عليكم البنات، صافا لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ معز عليكم كلشي في امان الله. اليوم ان شاء الله غادا نخدم لكم كور خاص سبيسيال، كور سيرتو الناس اللي عندهم مشاكل في الركبه. المشكل ديالنا في الركبه ملي تيكون دونك خاصنا نخدموا لي موسكل، خاصنا نخدموا العضلات ديال لي كويس ديال الفخذ. كومسا ملي كتكون العضلات ديال الفخذ كيكون قاصحين، لي موسكل كيكونوا قاصحين، دونك كناتاكيو ان شاء الله على لي جونو، ما تيبقاش عندنا مشكل كغاف، يعني كنتحركوا وما كنبقاوش نحسوا بالالم الشديد، يعني ما كتخواش لينا في اي وقت. وهذا دونك غنخدم لي موفمون وانا عن طريق هاد الاداه باش كنخفف على الانسان. كاين اللي ما كيقدرش يوقف ويخدم الكور، كاين اللي ما ممنوع عليه، يعني الطبيب منع عليه منعا كليا زعما يخدم لي كور ديال الايروبيك وواقف. دونك انا جبت لهم هاد الاداه وفكرت فيها مزيان وجبت لهم هاد الاداه كوم باش يخدموا لي موسكل، وهما ما غاديش يديروا واحد لا فورس، غادي يحسوا بلي موسكل كيتخدموا وما غاديش يديروا واحد لا فورس كبير. تابعوا معايا وشاهدوني حتى الاخير باش تعرفوا الهدف اللي بغيت نوصل ليه اول حاجه، وثاني حاجه باش تعطوني لي كومونتير ديالكم على هذا الكور. دونك باش او ميم طو خدموا هذا الكور مزيان وحسوا به باش انطلاقا من هذا الكور كتعرفوا اشنو باغا نوصل ليكم ان شاء الله. مع طبيعه الحال مع اللايك ومع البارطاج للناس كاملين باش يعرفوا، وان شاء الله بانه والناس وسيرتو سمحوا لي على هذا نسيت واحد العريضه بان سبيسيال الناس اللي كبار، الناس اللي كبار انتم كتعرفوا ما يقدروش عاوتاني يوقفوا، ما يقدروش يخدموا لي بوزيسيون وهما واقفين. تقولوا لهم كاين الحل ان شاء الله، انسان يخدم الا ما خدمش واقف غادي يخدم بهذه الاداه اللي قلت لكم عليها. تابعوني بطبيعه الحال مع لي جيم وبارطاج وكومونتير باش نعرف بانكم استفدتوا، باش نعرف بانكم وصل لكم الفكره اللي بغيت نوصلها لكم. يلا تابعوا معايا الاخير وان شاء الله غادي تعرفوا اشنو المقصود من هذا الكور وشنو بغيت نوصل. بسم الله على بركه الله. الناس اللي عندهم مشكل ديال الركبه غاف، يعني ما يقدروش باش يبقاو واقفين ساكن باش يخدموا الحركات، تنقولوا خدموا الحركات وانتم باركين. على دابا غنخدم على بركه الله كونتراكتي بيان سور لي زادو. ديما كنخدم انا مزيره، كنخدم لي بوزيسيون انا نحسب 8 ديال المرات، وانتم تقدروا ديروا 2 فوا 8 جوج 8 وات ولا 3 8 وات ولا 4 8 وات، ما غاديش يضر، لان لي موفمون تسخينيه باش كتسخني لي موسكل ديالك باش من بعد غادي نخدموا رونفورسمون بور لي كويس ان شاء الله. يلا بدينا على بركه الله. allez 1 2 contractez 3 4 5 6 7 et 8. Les deux bras en haut, les deux forts, كنخدموا في العمليه 3 4 5 6 7 8 مرة 1 et 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 et 8. écarté fermé 1 pli tendu pardon 2 ونسرح 2 ونسرح 3 4 5 6 7 8 plus bas 1 2 3 4 5. ديما كنخدم لي زادو كونتراكت دريس، ما نساوش ديما نزير ذاتي في البوزيسيون بالونسي 3 4 5 6 باش نحس بالكرش حتى هي كتخدم، وكنحرك لي موسكل ديال لي دو بغا، كنحس بيدي حتى هي كتخدم. اليزي devant 2 3 4 5 6 7 8. dessinez un petit cercle 1 2 3 4 5 6 7 et 8. relâchez les deux bras. الا حسيت بهم ضروري دونك راه خدمت مزيان، نحاول نخدم كومس على تاع 3 up
up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Il faut balancer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Tirez, je petit بجوج الفوق 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. ونشونجي نفس العملية. Up 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bloquez, tirez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Les deux bras en haut et vous poussez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bloquez, vous poussez, فايدة اللور ونبلوكي هنايا ونجيب بديتي مزيان الفوق وندفعو من اللور. فوالا توجور افيك لا ريسبيراسيون ديما التنفس كنبقى خدامة بالتنفس. 3 4 5 6 7 avec les deux jambes, une fois droite, une fois gauche. 3 4 très bien. 5 plus haut. 6 شفتوا الدريات بأن كنخدم وأنا في أمان، يعني ما موقفاش ما كنريسكيش بركابية. 3 4 5 6 7 8. Restez vous bloquez et vous poussez le maximum plus haut. 3 très bien, 4 très bien, 5 très bien, 6 7 8 et hop. Vous balancez la jambe droite. 3 sans poser. ما نحطش رجليا كنبالونسي الفوق، ما حطاش في الأرض. نبالونسي الفوق. 3 4 5 6 7 8. Changer. 1 2 très bien. 3 les abdos contractés. 4 5 ونحاول ما نلعبش بظهري، ظهري كيبقى بلاصتو، كنبالونسي برجل وظهري كيبقى بلاصتو. 6 7 8. نرتاح دابا ماتنو، نرتاح بيدي ونعاود عاوتاني نرجع ليدي وبوزي دوبا. كنحط يدي وكنحاول ندفع كتافي باش الردود ديالي كياخد واحد ستابيليزي ديالو، يعني كيرتاح، يعني كياخد واحد البوزيسيون كوريكت صحيحه للظهر. فوالا ريستي ايسي. اب هنايا لا جون دروات فو بولسي كام سا. 1 2 écarté fermé. 4 5 كنحاول نحل ونسد مزيان باش نخدم à l'extérieur. 6 7 et en même temps les cuisses. 8 et vous balancez 1 2 3 4 5 6 7 8. نفس العملية ندير في l'autre jambe. 1 2 3 4 5 6 ونحاول ذاتي ما كتحركش، كنحرك غير الرجل. 7 8 هنا نبلوكي et vous balancez 1 2 3 4 5 6 7 8. Voilà, il faut changer l'autre jambe. نفس العملية toujours renforcement. ديما كنخدم لي موسكل ديال لي كويس. هنا الفخذ ديالي. 3 4 5 6 7 8. Restez bloqué. 1 2 3 4 5 6 7 8 et vous balancez 1 2 3 4 5 6 7 8. Voilà, vous changez votre jambe. Allez-y, appuyez, tendu. 2 3 4 5 6 7 8. Bloquez. 1 2 3 4 5 6 7 8. Balancez. 1 2 3 4 5 6 7 et 8. الخدمت كنحس بخاطري فريمون كيتخدم. Et vous dessinez un grand cercle. 2 3 4 5 6 7 8. Changez même position l'autre jambe. نفس العملية في الرجل الأخرى. 3 4 très bien. 5 6 7 et 8. Très bien.
Vous prenez la jambe droite, les étirements. Restez, vous bloquez le dos bien droit. Je peux dire مزيان عندنا نطلع على الماكسيموم. 4 et vous tirez le bras droit. 5 6 7 et 8. changez نفس العمليه نخدم. vous tirez les deux bras. تنشد حتى تنتحكم فيها وكنطلع مزيان وكنحس براسي بان مشدوده من ظهري وكرشي مزيره. restez 2 3 4 5 6 7 8. on tire les bras. 2 3 bras gauche. 4 5 6 7 8. non, tirez les deux bras et vous poussez les deux bras plus devant. نتفع يدي مزيان قدام. 3 4 5 6 7 et 8. écartez les deux bras et vous posez les deux bras derrière. voilà. 3 4 5 باش نخدم لو دو او ميم طون الكتيفات اليد كامله كتخدم والظهر حتى هو. 6 7 et 8. ونجبد مزيان. فوالا نجبد مزيان يدي لتحت كومسا. يدي لتحت كنجبدها كومسا باش كنحس بزيتهم في لي دو بغا. كنحس بيدي كتجبد كنحس بصدري كيتدفع دوفون قدام وكنحس بالطلوع ديال ظهري كيتلاقاو. دونك كنخدم لو دو او ميم طون كنخدم لي دو بغا. 5 6 7 8 7 6 5 4 3 2 et 1. vous dessinez un grand cercle. vous bougez les épaules. كنحل كتيفاتي بحال كنعوم على ظهري. voilà. 3 4 5 6 7 8. ندير نفس العمليه ولكن لانفيرس. 1 très bien. 2 3 4 5 6 7. ديما ظهري مشدود. ديما ظهري مقاد الدريات ونحاول ما امكن يكون مشدود بحال شي واحد شاد ليا داتي شاد ليا الودو ديالو هازني منه. فوالا. 3 4 5 6 7 8 16 6 5 4 3 2 et 1. et vous posez les deux bras devant comme ça. vous tirez. voilà. كنجبد صباع يدي لي صباع يدي نرجعو مزيان لور باش نحس بزيتهم في بغا. 3 4 5 6 7 8. ونشونجي نفس العمليه. 1 2 3 4 5 6 7 8. écartez les deux jambes. كنحل les deux jambes. كنحل écarté. كنحل les deux jambes le maximum écarté. et après vous posez le dos doucement. ورجلي كيبقاو في بلاصتهم يعني ما كنحركهمش. vous posez comme ça. restez 1 2 très bien. 3 4 5 6 7 et 8 et vous tirez comme ça. 2 3 4 5 6 7 8 et vous posez les deux bras comme ça. 1 2 3 4 5 6 7 et 8 et hop, fermez les deux jambes. très bien. dernière position. point talon. point talon. كنحاول نهز لي طالون ديالي. غنوريكم. فوالا باش كومسا تشوفوا بوزيسيون كومسا. très bien. point talon. 3 4 5 6 7 8 1. كنخدم لي مولي وكنحاول نزير لي كويس حتى هما كيتخدموا. 4 5 6 7 8 7 6 5 4 3. restez sur les pointes. نبقى على صباع رجليا كومسا. نبقى على صباع رجليا. 2 3 4 5 6 7 8 16 6 5 4 3 2 et 1. الحس دونك كنقول لهم خدموا هاد لي موفمون باستمرار. يخدموا باستمرار ويحاولوا ما امكن يطولوا في لي سيغي. ما يخدموش بحالي انايا حيت بقاش انا خاصني فيديو يكون قصير. يحاولوا يخدموا لي سيغي طوال باش يحسوا بلي ميوسكل ديالهم تخدم. ونحاول ما امكن نخدم هاد لي موفمون الى منعني الطبيب باش نوقف اولا نتحرك بلي جون وداكشي تيضروني الا تحركت بزاف. داكشي كنقولها الحل كاين
بنادم يمارس الرياضه في دارو بارك ويخدم لي موفمون باش لو موسكل ديال لي كويس يقصحوا مع المده. خاصني نخدم باش يكون نتيجه، خاصني نخدم وخاصني نصابر بالنتيجه، خاصني نخدم وخاصني نصابر باش يكون نتيجه ان شاء الله. وكنقول الناس او سواء في لاصال نقدر نخدم لي بوزيسيون اسيز، نخدم وانا باركه مثلا نخدم لي بوزيسيون اللي عطيتكم دابا نحفظهم ونمشي نخدمهم في لاصال ونخدمهم او ميم طون في الدار باش نوصل لواحد النتيجه عامه قريب. الا تخدم لي موسكل دونك لي جونو كيكونوا في امان، لي جونو تيكونوا ملي كتخدم لي كويس لي جونو تيكونوا في امان وما كيتعرضوش للمشاكل بزاف. انتهيت الحصه ديالي وتنقول لكم تنقول لكم الله يخليكم الدعم، دعموني باش ديما نتواصل معكم، ديما نعطيكم الجديد وديما نكون معكم ان شاء الله، مع اللايك بيان سور ونشوف الفيديو باش نستافد الافاده الكثيره. لان لي سيغي كي قلت لكم الدريات لي سيغي نحاول نكثر منهم، انا ما يمكنش نكثرهم لان انا عندي فيديو خاصو يكون قصير باش الناس يفهموا، باش الناس يستافدوا، باش الناس ما يعرفوا لي موفمون كاملين. دونك نتوما كثروا من لي سيغي باش تحسوا بالخدمه في ذاتكم اكثر، ونحاول نديرها اشاك في هاد الخدمه نديرها ديما كل وقيته باش لي موسكل ديالي يقصاحوا في اقرب فرصه. بارطاجيو بيان سور مع الناس باش الناس يستافدوا معايا يستافدوا معكم ويستافدوا معايا ان شاء الله، تكون افاده عامه. بيان سور اللي ما تابوناش عندي تابونا، مرحبا بكم في القناه ديالي متواضعه اللي غادي تكون المحتوى ديالها هو الجسم السليم في العقل السليم. دونك المحتوى ديالي اللي يكون بسيط، حركات اللي كتنفعكم واللي كتخدموها وكتمارسوها في الدار ديالكم. ابار لاصال اللي خدام في لاصال تبارك الله، اللي ما كانش في لاصال دونك يمارس هاد الرياضه في الدار ديالو راه يكون الافاده. لهلا خدتكم عليا وكنقول لكم شكرا بزاف وسمحوا لي الا طولت عليكم. الى فيديو ان شاء الله عما قريب، فيديو عاوتاني محتوى جديد وعاوتاني حركات جديده ان شاء الله باذن الله. شكرا لهلا خدتكم عليا وشكرا بزاف على تعاونكم معايا وعلى الدعم ديالكم معايا، شكرا بزاف.